السلام عليكم الناس ديال سيدي رحال، مرحبا بكم. الناس اللي كيقلبوا مدينة سيدي رحال، هاد العرض كيهمكم. شقة زوينة إطلالة على البحر. إذا هاد الشقة هادي 55 متر بالتراس ما شاء الله اللي كبير مشمش، وغنتكتشفوا هاد الشقة اللي 33 مليون بالدعم. بالنسبة لهاد الشقة عندنا الكوزينة هنايا كي كتشوفوا معايا، راه الشقة في الاخر ديال ال finition ديالها. كوزينة غادي تكون كوزينة مشمشة. شقة اللي غادي تتباع ب 33 مليون بالدعم، كتكون من صالون وغرفة كبيرة وكوزينة وحمام وتراس، إطلالة كيف قلنا على البحر. إذا finition شي حاجة مزيانة، les spots LED صباغة الخيال، بيبان ديال العود، qualité. بالنسبة لهاد الشقة كيف قلنا كتبقى بثمن ديال 33 مليون، 7 المليون ديال الدعم، يعني 40 مليون. ولا كان عندك الدعم راه كتبقى ب 33 مليون. والناس اللي باغيين deux chambres وصالون راه متوفرين. اذا ما عليكم الا تواصلوا على الرقم اللي غنخلي لكم. ما قدرتوش تواصلوا معنا، فقط message في الواتساب وان شاء الله غادي نجاوبكم. مع السلامة، في امان الله.